صباح الخير البنات، كيف صبحتوا؟ كنتمنى تكونوا مزيانين. المهم هذا اول vlog ليا كنهضر فيه. انا كنا ماشيين من ليستر لمانشستر، كانت الظلام شويه، كانت ديك الساعة 6 الصباح تقريبا. كنا غاديين المحطة ديال ال train، خدينا Uber ومشينا للمحطه ديال ال train. كان صباح البارد. المهم هنايا سكانينا الكود ديال ال ticket وحنا غاديين دابا نتسناو ال train. المهم هنايا راه قلت لكم بلي غنتسناو ال train، هبطو نتسناو ال train. ما تعطلتش الصراحة بزاف حيت تسنينا غير واحد شوية هكاك، تقريبا جينا في الوقت، تسنينا واحد 5 دقائق هكاك. وهنايا في UK كي ال train كيجي في الوقت ديالو، ولا تعطل كيتعطل واحد دقيقة ولا 2 دقائق maximum. المهم هنا كنا كنتسناو ال train ديالنا، هادي هي وصلات، دابا غنطلعو ال train. المهم هنا طلعنا، سافرنا انا والزوج ديالي، وهنا كنا بدلنا. المهم يبان لكم فيديوهات مختلفين. هنا كنا بدلنا ال train في شافيلد باش نمشيو مانشستر. فاش بدلنا ال train عرفتوني، خدينا ال train هذيك الاخرى، وهنا وصلنا هنايا هادي المحطة ديال ال train ديال مانشستر. ايوا صافي، هذا ما كان، نخليكم مع الفيديو. المهم هذه الخرجة ديال المحطة ديال ال train. هنايا كنا غنشدو Uber ولا البوس، لقينا هنايا ال bus free. المهم الطوبيس، لقينا الطوبيس، يعني ما كتخلصي فيه ما حتى شي حاجة، كتاخديه كيوصلك وسط المدينة وصافي. خديناه ويوصلنا للبلاصة اللي بغينا، حيت كنا خدينا واحد l'hôtel. المهم انا غنوريكم كلشي في الفيديو. المهم هذه المدينة ديال مانشستر صراحة زوينة، عجبتني بزاف. نخليكم مع هذا الفيديو تشوفوا معايا. المهم هنا كنا وصلنا l'hôtel وصافي، كنوريوهم بلي راه درنا réservation وصافي باش يعطيونا دوك les cartes. وهنايا هادي ديال هاد الفيديو هذا لاحظت ليه كنا خرجنا فطرنا غير واحد الكافي حدا l'hôtel فين كاينين. هاد la vidéo هذا النهار الثالث كنا خرجنا ندورو شوية، حيت النهار الثاني ما كنتش قدرت نخرج حيت كنت عيانه شوية. donc خرجنا في النهار الثالث، كنا خرجنا هنايا درنا شوية، واخا كان الجو بارد بزاف. المهم تمشينا شوية وشفنا هكا زعما المدينة وداكشي. المهم نخليكم مع الفيديوهات شوفوهم حيت راه اول vlog ليا كنهضر فيه. المهم نتمنى يعجبكم الفيديوهات ديالي.